السلام عليكم الاخوات الاخوان، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير او بصحة جيده. فيديو جديد، نهار جديد. اليوم ان شاء الله غادي ندخل معكم الكوزينه. شحال بقينا دخلنا الكوزينه. اليوم جيتكم بواحد الحرشه اقتصادية سهلة ماهله، في اخر لحظة كتوجدوها. مكونات ما كاينش فيها المكونات، مكونات اللي بساطين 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 لواحد الدرجة كبيرة، وسهلة انك تكوني كتعمري اتايك يعني من ال goûter ولا الفطور وكتوجديها حداك. انا راه نتوما عارفيني كنجيب داكشي الساهل اللي ما فيهش المحنه، ما فيهش التكرفيس، ما فيهش المكونات، وغادي نيشان نوجدها معكم. كتوجد tout de suite. كيف ما كتشوفوا هنايا عندي الحرشه اللي تكون او السميده المتوسطة، ماشي الفينو وماشي السميده ديال الكسكسو، المتوسطة. درتها ودرت مع واحد الخماره، ودرت معاها 3 المعالق ديال السكر السنيده، ودرت معاها كيف ما كتشوفوا واحد نصف ملعقة ديال الملحة. كيف ما كتشوفوا مكونات اللي ساهله وسريعة وفي ساعة كتوجد. والله العظيم حتى انا راه نتوما عارفيني كنبغي داكشي السريع والبسيط، وكيجي في نفس الوقت يعني كيعجبك. يعني انا هاد الحرشه هادي الحاجة اللي كتحمق ماما النهار كنبغيها ترضي عليا كنمشي نصايبها في ساعة كتوجد. وهنايا كيف ما كتشوفوا عندي واحد ربع كاس ديال الزيت، زيت العادي، زيت المائده صافي. وغادي نحيد المعلقة من ايدي وغادي نبسبس، يعني ولا بد ان هذيك السميده والسنيده والملح وديك الخماره ضروري خاصها تبسبس ليا مزيان مع داك الربع ديال الكاس زيت المائدة صافي. وكنبقى كيف ما كتشوفوا كنبسبسوها هكا مزيان. يعني هاد الحرشه هادي من اسهل الحرشات اللي ممكن توجديها، انها كطيب بسرعة وكتوجد بسرعة. يعني راه نتوما عارفين ضروري في الفطور كنبغيو معاه بحال هكايا حريشه ولا في ال goûter ولا شي حاجة، وسهلة سهلة يعني مكونات اللي بسيطة بسيطة لواحد الدرجة كبيرة، وكيف ما قلت سهلة ماهله. غادي ان شاء الله اليوم نوجدها معكم، زوينة كتجي فنه، جربوها وردوا عليا الخبار صافي. كيف ما كتشوفوا هاد الكاس هذا اللي عبرت به هذاك الزيت، هذاك ربع كاس تاع الزيت، غادي ندير فيه 2 كيسان الماء. 2 كيسان الماء غادي نعبرهم، غتهز ليا في هاد 500 غرام ديال السميده المتوسطة، يعني سميده الحرشه. كيف ما كنأكد ماشي الفينو وماشي السميده ديال الكسكسو، يعني هذه السميده المتوسطة ديال الحرشه صافي. كيف ما كتشوفوا راه ما كتحتاج لا دليك لا حتى شي حاجة، انا راه غير غادي نجمعها وغادي هكا نخليها واحد ربع ساعة بين ما شربت ليا ونرجع نجمعها. يعني كيف ما كتشوفوا ما محتاجاش شي حاجة ولا شي دليك ولا شي وقت ولا شي مكونات، يعني سهلة صافي. هنا كيف ما كتشوفوا غادي نخليها ترتاح، وغادي نمشي نوجد معكم المقله اللي انا غادي نطيب فيها الحرشه. بالنسبة كيف ما كتشوفوا هنا عندي واحد المرصو صغير ديال الزبدة، وعندي واحد شوية ديال السميده. بالنسبة لي انا راه استعملت هاد المقله، الا كانت عندكم اكبر منها ولا ديك المقله ديال وجده ديروها فيها، يعني المقله اللي نتوما عارفين ما غتحرق لكم حتى شي حاجة هي اللي غادي تستعملوا. انا بالنسبة انا كيف ما كتشوفوا كندهنها بهكا بالزبده، ندهنها مزيان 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 باش ما تلصق ليا ما. وهي اصلا هاد المقلات هادو راه زوينين، راه ما تيلصقوش، ولكن انا كنبغي ندير الاحتياط، كنلصق ندير بحال هكا شوية الزبدة ونزيد عليها هكايا شوية السميده، وكندير هكا يعني كلها نغطيها باش كتجي ليا ديك محمرة صافي. وغادي نجبد هذاك الخلطة ديالي ديال الحرشه وغادي نشدها نيشان، غادي نديرها في المقله. كيف ما كتشوفوا ما كاينش كثرة الاواني، ما كاينش جبد هادي دير هادي خلط هنا والو، اناء اللي كنخلطوا فيه والمقله اللي غادي نطيبوا فيها. كيف ما كتشوفوا هنايا راه شربات ليا هذيك السميده، شربت ليا داك الماء الاخير اللي درنا صافي. وغادي دابا نحطها هنايا وغادي نشدوها نقرصوها يعني على المقله كاملة صافي، ونرشها الفوق بالسميده وغادي نردها الطيب. وراه نتوما عارفين يعني ولا بد من ال finition هكا نقادو من الجناب وتكون هكايا. تكون مقاده هكا في التكريسه. راه نتوما عارفين يعني حادقات ما شاء الله. mais انا بغيت نشارك معكم هاد الحرشه. السبب اللي بغيت نشاركه معكم انها سهلة وما فيهاش المكونات، يعني كنكونوا باركين ما علينا حتى شي حاجة ما موجودة لاخر الشهر هذا، كنقضيو بهداك الشيء اللي عندنا في الدار. انا من النوع اللي كنقضي باش ما كان، ما كنكلفش على راسي، ما كنبقاش لا خاص هذه خاصني تكون عندي هذه عاد ندير هذه، باش ما كنقضي. جيتكم بهاد الحرشه الاقتصادية اللي في المتناول، اللي ما غاديش تتعبوا عليها ولا تفكروا. كيف ما شفتوا انا هنايا رانا قرصتها وغادي نردها على النار. النار ما تتكونش مجهده، ما كتكونش ضعيفة، يعني نار متوسطه، وغادي نردها الطيب، يعني طياب كيف ما كتشوفوا عادي على النار. صافي راه حنا يعني نكونوا كنديروا نعمروا اتاي ولا قهوة ولا داكشي، صافي وتنردوها كطيب. صافي ملي غطيب على الوجه الاول راه كنبقاو غير هكا كندوروا فيها، كنحسوا بها شوية بدات كتحمر، كنشدها كنردها للوجه الاخر وكنبقاو هكا كنقلبوا فيها. صافي حتى كتحمر لينا كيف بغينا حنايا. راها كيف ما كتشوفوا هنايا، ها انتم راه تتبان لكم بانها وقفات وشربت، تما كنعرفوها راه بدات كطيب من التحت. غادي نقلب هنا كيف ما كتشوفوا مازال خاصة، ولكن غنبقى نديرها بعد على الوجه الاخر حتى هو يوقف ليا. هنا كيف ما شفتوا انا درت السميده، ممكن انكم ما ديروا لا سميده لا والو، لانني انا كنت راشاها من الفوق، بغيتو ديروها. انا هاد المقله راه ما كتحرك ليا ما حتى شي حاجة، يعني كنستعمل فيها بزاف د الحوايج، مقلة اللي زوينة صراحة صدقات ليا. كيف ما كتشوفوها هي طابت، كتجي تبارك الله واقفة وكتجي في نفس الوقت فتية، كتجي زوينة زوينة والله العظيم. انا بعدا ملي كنديرها لماما كتحماق عليها، وهذاك هو النهار الزين عندنا فين كندير هاد الحرشه الاقتصادية. ملي كنبغي كما قلت لكم قوة الرضا وكنبغي ماما تدعي معايا كندير لها هاد الحرشه اللي ساهله بسيطة. شوفوا الوالدين باش كتعرفوا، واخا ماشي الحاجة كديروها لها معتاجنا، يعني حاجة بسيطة ولكن كتقنعهم. كيف ما كتشوفوا غادي نقطع معكم واحد ال morceau، راها كتجي زوينة والله العظيم وربي شاهد عليا، حتى كتجي زوينة زوينة وسهلة. كيف ما كتجي محمرة، كتجي مهكايه، ما كتجيش مطقسه ولا كتجي معجنه ولا شي حاجة، كتجي معزولة. السميده كتجي هكاك زوينة وطيبة، وهذاك واقفة، والحلاوه كتجي فيها هي هذاك السكر، السنيده كتجي وهي هذيك، يعني الحلاوة كلها كتجي حلوة، كلها على بعضها حلوة. ما يعني صراحة ممكن ديروا معها عسيله لا بغيتو، ديروا معها فريميجه، كيبقى لكم الاختيار وتاكلوها حتى بحال هكا، كتجي زوينة بزاف بزاف. نتمنى الحرشه ديالي تكون عجباتكم وتكون نالت الرضا ديالكم. حرشه اللي هي اقتصادية اللي في متناول الجميع. حتى لهنا خوتي خواتاتي، قبل ما نقول لكم مع السلامة، بغيت نقول لكم علاش لا ما تبارطاجيوش ليا la vidéo باش هكا تعم الفائدة، وديروا لي ال like الا كنتو ما دايرينوش ليا، هي فضلا منكم وليس امرا، باش هكا نبقى دائما نتشجع ونعطيكم الوصفات الاقتصادية واللي في المتناول الجميع. مع السلامة.